السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم سكاكين أو سكاكين من شركة فيكترونكس، مصورنهن شورت من يومين. سكاكين جيدة وممتازة بالذات لأهل الصيد والصيد الصقوري، يعني سكين خفيفة وعملية وقيمة مقابل الجودة. هذه السكاكين اللي قدامكم تشوفونها. نبدأ من السكين هذه السكين كانت تجي موجودة يعني من فيكترونكس، في نفسها تنباع صينيات حاليا. طبعا ما أدري إذا كانت موجودات بعدهم في السوق أو لا، لكن ما أدري يعني إذا موجودات في السوق أو لا. كان سعرهن ب70 درهم أو شيء من هالقبيل، ووصلا ل100 درهم. هاي السكين يعني هالنوعية، تجي سكين ما فيها أي شيء ثاني، بس سكين ومقبض وخلاص. نشوف حدها، لأن من زمان ما سنيتها أنا. هاي ما شاء الله محافظة على حدها مثل ما تشوفون. قصة قطعة الفلين أو الاسفنج قصدي بكل أريحية. يعني هاي لو تسحب بعد سحبتين على السيراميك وعلى الجلد خلاص. من زمان ما سنيت هاي السكين، صار لها فترة طويلة يعني. خليني عشان نجرب الباقيات، خليها. وهاي السكين المميزة من شركة فيكترونكس، طبعا مطبوع عليها هني صقور العاصفة. هذه محمية الشيخ حمدان بن محمد المكتوم، الله يطول عمره، فزاع. كانت السكين هذه عند واحد من الشباب، أعتقد أن أخوي يشتغل هناك، وكانوا موزعين عليهم من السكاكين، فعجبتني صراحة وشليتها أنا. سكين مميزة وسكين جيدة، كانت مستعملة يعني، وكانت كلها خايسة دم الطيور، ونظفتها كثر الاستطاعة يعني. فبعدني إن شاء الله بنظفها أكثر أبغي، فبشتري الجهاز التنظيف بالموجات، هذا اللي الجهاز اللي ينظفون به المجوهرات والنظارات والساعات. فإن شاء الله على أساس التنظيف العميق مثل ما يقولون. طبعا هذه ما فيها اللينير لوك، اللوك مالها السويتش هذا مثل ما تشوفون، تسحبها على تحت وتنزل السكين. هاي عمليات ومميزات وممتازات يعني. السكين الثانية نفسها هي، بس تفرق في اللينير لوك وإضافة هاي، وتفرق أعتقد والله أعلم النصل أعرض وأثخن أعتقد، مثل ما تشوفون إذا تلاحظون يعني. النصل الأحمر أعرض، يعني السكين هاي أعرض من السكين اللي فوقها. هذه نفس السويتش، بتلاحظون النصل نفس النصل، لكن النصل هذه بيكون أعرض شوي وأثخن.
أثخن وأعرض منها، بس الحجم نفسه، الطول والحجم نفس الشيء. إذا شفتوا بتكون هاي الأعرض وهذه الأسخف شوي. لو تلاحظون، ما أدري إذا مباين أو لا، نفس القياس، الطول نفس القياس، بس هني العرض السكين أصغر شوي وهني أمتن شوي، وثخانة السكين هني بشيء بسيط، يعني يمكن أقل عن ملي. فهذا اللي اكتشفته فيهن يعني. وهذه نفس هذه، بس الفرق بينهن ما فيها إضافة حلزنة أو سكروب. هاي تجيك صافي، هاي تجيك فيها سكروب، وهذه تجيك فيها حلزنة. هي تجيك فيها حلزنة، يجي فيها سكروب. مثل ما تشوفون انه نفس عرض هذه، شيء بسيط يعني ما ينذكر يعني حجم هذه اعتقد بعد اصغر من هذه. لو تلاحظون في الحجم، في العرض، يعني عرض نحن ليش ما نحسب؟ نشوف هذه كم طولها، كم عرض هاي تقريبا 1 ملي، 1 سنتي، و6 ملي. 1 سنتي و6 ملي. هذه بالضبط مثل ما توقعت 1.5، يعني ملي. لا، استغفر الله، لحظة. نعم، هذه 1.4 ملي. 1.4 ملي، وهاي 6 ملي، 1.6 ملي. هذه الصغيرة 1.3 ملي، 1.3 ملي، يعني فرق بسيط. العرض هني، الثخن يعني ثخن السكين تقريبا 2 ملي، 2 ملي. وهذه 1.5 تقريبا، 2 ملي، هني يمكن 2.5، تقريبا 2.5 ملي، يعني نص ملي فرق لا يذكر يعني. وجينا عن سكينة السادسة، هذه مميزة بشكل النصل مثل ما تشوفون، العين على نظام سبايدركو، واللينير لوك مالها. الفيكترونكس اللينير لوك مالها عكس سكاكين العالم كله. سكاكين العالم من اليمين لليسار. شيء سكين لينير لوك عندي هني موجودة،
جيب واحدة كبيرة شوي. لينير لوك، مثل تشوفون السكين هذه من اليمين لليسار، تدفع انك تقدر تستعملها بيد واحدة، تدفع وتسكر بيد واحدة. هني كأمان أكثر شو سووا؟ لازم يعني بإيد واحدة ما تقدر، مستحيل، لازم الإيد الهنتين، يعني تدفع بإيد وتسكر بإيد. هذه مميزة بعد السكين. بعد هذه أنا ما سنيتها من خذيتها، يعني عبارة سن الوكالة، بس أحسبها ما تعطيني نفس هذه كانت أكثر في القطع، لأن هاي مسنونة سنها بس من فترة طويلة يعني. هذه فيها ثلم مثل ما تشوفون. نجيب بعد ما تقطع اوكي، تبالها سن لأنه مش مسنونات، هذيل مش مسنونة، مسنونة الشركة يعني. شوف هاي ما تقطع. طبعا هاي كلن حد المصنع، كلن حد المصنع، بتشوف انهن ما يقطعن اوكي. هاي لا، هاي سننها أنا، هاي سننها يعني. سبحان الله، يوم تسن روحك مثل ما تشوفون على طول. هذه اعتقد اني ساننها، بس نجرب معاكم. لا هاي ما سنيت، يعني سنها قديم ما تقص. فالسكينتين هذي سننهن انا، هذيلا ما سنيتن جداد يعني. هذه ما خذيتها، ما سنيتها من جبتها يعني من فترة الحين. اما هذيلا جداد بعدهن. سكاكين مميزة وسكاكين حلوة للصيد، وبالذات أهل الطيور اللي يبغي سكين خفيفة وسكين عملية، ويبغي شركة، اسم شركة يعني موثوق فيه، نفس هذيلا يعني. طبعا هاي بعد هاي موثوق فيها أكثر بعد، مميزة. عندي من فترة طويلة. سمعت أحد الأخوة الأعزاء يتكلم عن القطعة هاي، يسمونها أخوان المصريين العصفورة، هنا تنكسر من الغشومية، من الاستعمال القوي أكثر عن اللازم. هاي قطعة معدن بسيطة يعني، فأكيد بتنكسر إذا استعملتها بغشومية. أما إذا استعملتها بالعقل ما بتنكسر. شو بيكسرها يعني؟ يعني الحين رفعت هاي أنا ودفيت، خلاص انتهى الموضوع. أما أنا بقعد 24 ساعة طاخ وطيخ، طاخ وطيخ، طاخ وطيخ. سكين هذه مش لعبة، أنت ما بقاعد جالس تلعب. ما أبغى أتكلم، لكن الفيديوهات اللي أشوفهم يعني اللي يلعب السكاكين وهذا أكيد يعني خلاص يعني شو بقول يعني. إخواننا في مصر
معتبرين السكين المطوى أو السكين هذه لو كابي أو السكاكين وفين لو كابي، عندي أوكابي هني، أوكابي نفس هذه يعني أفريقية، معتبرين أخواننا إنها لعبة يعني، معتبرينها لعبة. 24 لعبة، عشان كذا القوانين هناك تشددت عندهم، لأن الشيء يوم يزيد عن حده ينقلب ضده. أنت بتجلس تلعب وتجلس تتفاخر بأن عندك سكين قدام الناس، أكيد بيمنع الشيء هذا، أكيد يعني. صح القوانين تتغير من فترة لفترة، لكن من المشاكل اللي صارت عندهم منعوا السكاكين كلها، إلا ما ندري. أعتقد الفيكتورينكس موجودات عندهم بس في بعض المحلات مصرح لي. سكاكين الفيكتورينكس أعتقد موجودة عندهم في بعض المحلات المصرح لها. مثل واحد كان يسألني عن سكين البك، سكين البك وين أحصله في مصر؟ في مصر ما أعرف، لكن ممكن تحصلها عن محلات الصيد أو إن يجيبوا لك إياها إذا كانت موجودة يعني متوفرة هناك. المهم خلصنا الفيديو، إن شاء الله عجبكم والسموحة منكم على التطويل. قلت بتكلم شوي عن هالسكاكين الجميلة والسكاكين هاي من فترة طويلة ما تكلمت عنها. أوزان ما أوزان أنا ما أسوي، لأن الفيديو بيطول، بياخذ مدة طويلة الفيديو، فما نخليه حق مرة ثانية إن شاء الله. بالنسبة للوزن السكين والسموحة منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.